أيها الحاضرون الكرام إنكم على علم جم أن سيد الكونين محمد العربي قد بعث في بلد من العرب يعرف بمكة المكرمة كان لسوق الظلم والعدوان والقتل والإغارة والسرقة والنهب وقطع الطريق والميسرة والقمار نفاق ورواج عام في كل ناحية من نواحي العرب وكانت الأصنام والأوثان تعبد في كل بيت من بيوتها وكانت في الكعبة التي بناها سيدنا إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام لعبادة الله وحده 360 سنة كلها يعبد فنهى النبي الكريم الناس عن عبادة الأصنام وغيرها ودعا إليها فآمن كثير من الناس بدعوته واعتنقوا الإسلام وأصحابه الذين به أشد الإيذاء ولكنهم تحملوا كل ذلك بصبر وثبات ولم يمتنعوا عن أمر الدعوة الساعات نتيجة لهذه الدعوة وتوجيه هذا المسلمون ونبيهم أوطانهم وديارهم وبيوتهم وغدروا مسترين ولكنهم لم يصلوا في أي حال من الأهوال يا فراش سمعوا رسالة لما بلغ المسلمون إلى المدينة المنورة بهجر بيوتهم واستوطنوها تصدق كفار مكة ودعوا الإسلام لأصحاب النبي إلى المدينة المنورة حتى وقعت حروب طاحنة ومعارك حاسمات بين المسلمين والمشركين وكانت الحرب بينهم سلسلة وبالجملة جاء ذلك يوم الموعود المسعود بعد توقف شديد وانتظار طويل الذي دخل فيه المسلمون طاوة وغلبوا طاوة أخرى الذي فيه المسلمون مع رسولهم صلى الله عليه وسلم فلما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم الكعبة طهرها من الأوثان والأصنام وهو يطلق جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا أكتفي بهذه الكلمات وآخر الدعوة الحمد لله رب العالمين.